اللقب السوري العظيم انطلاقا من واجبنا في حمايتكم وعهدا منا لحماية الأرض والعرض، نعلن تشكيل كتيبة صقور الشام والتي ستعمل بكل ما تملك من قوة لنصرة المظلوم وإعادة الحقوق، ونعد بشار الأسد وزمرته الظالمة بأنكم ستلاقوننا في كل مكان وزمان، وسترون منا ما لا تتوقعونه حتى نعيد لشعبنا حريته وكرامته. وعشتم وعاشت سوريا حرة عزيزة كريمة.